حيوانات كنا مفكرينها لطيفة وكيوت، لكن هتندم لو قربت منهم. الدولفين الجميل اللي كلنا بنحبه، واول ما بتشوفه بتقول انا عايز العب معاه. الدولفين ده ممكن يقتل دولفين زيه عشان خاطر يتسلى ويلعب، وكمان بعد ما يموت ممكن يكمل لعب معاه، وممكن لو شاف اي شخص ممكن يعوز يعمل معاه علاقة. انما بقى بطريق الامبراطور، البطريق ده لو فقد ابنه وابنه مات بيبدأ ان هو يروح ويسرق طفل من اي بطريق تاني، وبعد كده ممكن يقعد معاه 10 دقايق ربع ساعة ويرميه، واحسن لك ما تقربش منه لان ده منظره من قدام لو حاول يهجم عليك. قرد اللوريس البطيء، وده بقى ابعد عنه نهائي، لانك لو فكرت تضايقه وهو شكله كيوت جدا وممكن تحب انك تقرب له، بس لو ضايقته او حس بخطر من ناحيتك هيبدأ ان هو يفرز سم من غدد في دراعه، وبعد كده يدمجها باللعاب بتاعه. لو عضك انت كده كده ميت.